بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم باش نوريكم كيفاش نظفوا ال carburateur scooter مع بعضنا، نتفرجوا فيها كيفاش يكون التنظيف نتاعها. فيها شوية حكمه، برشا عباد يحكروها تحت تنظيف carburateur و carburateur، وهي معناتها عالم كبير كربيراتير. هيا خذ تفرج، قرب لي مليح. نبداو ننظفوا الكربيراتير. ماذا بينا ننظفوا، شوف كيفاش نظفوها بالمقلوب. نظفوا تخالي الشيطة، نضربوا بها هكا ضربين، مش هكا، مش ندهنوا، احنا ماناش ندهنوا. تضرب هكايا، شوفوا كيفاش، قرب مليح شراو هاكا. التنظيف ديما نظفوا في الجنب، وديما نظفوها مقلوبة. علاش نظفوها مقلوبة ما نظفوهاش هكا طف؟ شوف كي نعملوا هكا شي يقع، فما نقب لهنا يدخل فيهم الغزة، يدخلوا فيهم ما فهمت الوسخ، وتوليو يسدونا، فهمت؟ نظفوا هكا، نظفناها، ناخذوا pistolet ولا بومبا ولا حاجة، نغزر نعطيوها ضربة، نحيو لك l'essence ولا هو غاز ولا هو مازوت اللي نظفنا بيه. ناخذوا tournevis plat، قرب مليح، نحلو ال cuve. هذه ال cuve بلاستيك ولا حديد ولا هي، حلوها مليح. خف روحك شوية يا فرحات باش نروحو ماش وقت. خرجوها، عندنا سيدي ثلاثة جاكلارات، وزن مليح. هذا jacleur principal، هذا اللي به الفايدة. عندنا هذا jacleur، هذا jacleur نقولوا له هذا نتاع ال ralenti، يتبع ال ralenti، هذا يتبع starter. حلوهم ثلاثة. حليناهم، حل هذا ال principal. تحب لنا برشا حصص على الكربيراتير، خاطر فما الكربيراتير اللي ب starter électrique، فما اللي ب starter à chaud électrique، فما اللي ب starter manuel باليد. يعني ما نقولوش احنا توا ترى حاجة نخرج بيها الواحد تل ولا نخرج بيها l'axe نتاع ال flotteur. بعد ساعات يجينا axe خشين. مثلا نخرجوا بيها، هذا l'axe نتاع ال flotteur شبيه عكس، يا يطيح وحده يا ما يحبش يخرج. نخرجوا من الجنب الاخرى ما ننساش. نصفوهم لهنا. هذا يا jacleur كنا، هذا يا jacleur، والاخر طاح مدو. هذا ال flotteur، قرب مليح خلي يراو ال flotteur. هذا ال flotteur، ال flotteur بعد ساعات نلقاو فيه نقبه معبي ب l'essence نلوحوه. هذا ال pointeau، pointeau كيفاش نعرفوه فاسد؟ يبدا فيه مثلا ال ressort نتاعو هذا مو برشا يهبط، والا ال pointeau يبدا فيه الذبابة نتاعو مفطسه. قلنا هذا ال pointeau نصفوهم. هذا يا jacleur starter، هذا يا l'axe، وهذا يا flotteur. قرب مليح باش يراوهم. حلينا هذم الكل. هذا starter، هذا starter manuel، starter manuel ديما قرب باش يراو بالكدا، باش l'apprenti ولا هو الصانع والمغروم والشاب واللي ولادنا ماذا بينا نعلموهم بالكدا. بعد. نبداو نضربوا. هذه نقبة starter نضربوا فيها، هذه نقبة، هذه ال trou، هذه نتاع الديريت، الكاوتشو نتاع الهواء اللي يمص ال clapet نتاع ال réservoir باش ياخذ l'essence. هذه l'arrivée نتاع l'essence، ديريت نتاع l'essence نضرب فيه. هذايا l'arrivée نتاع الزيت، هذايا يدخل منه الزيت تاع البومبه نتاع الزيت، نعطيو ضربه، hop، هاكا نضاف. كيف كيف عندنا ثلاثة نقب من التالي، ها شوفوه مليح. عندنا النقبة هذه نتاع ال gicleur principal، هذه باش تاخذ الهواء، تبدا مسدودة تاكل لنا essence، راه نعطيوها ضربة، ça va. هذه كيف كيف نتاع starter، وهذه نتاع gicleur ralenti. نظفنا هذه بالكدا، ناخذ كيف خليوها على جنب، راهو ما نحقروهاش الكربيراتير، راهي عالم كبير. شوف كيفاش عندنا هذايا vis de richesse اسمه هذايا، كي نحلوه هكا نرخفوه يسمى carburant pauvre، كي نكبسوه يولي carburant riche. علاش كي نكبسوه يقول القايل يولي riche؟ علاش مش بالعكس؟ فما cyclistes يقولوا لا بالعكس، لا وقت اللي نكبسو هذا يسكر الهواء اللي هو باش يدخل مع gicleur يتعدى، يولي يسكر الهواء ياخذ فيه essence حي. كي نحلولو يولي ياخذ فيه essence مخلط بالهواء، يولي هكا pauvre وهكا riche. هذه نركحو بها ماكلة l'essence. هذا vis ال ralenti. عندنا مشكلة زادة في هذه، لازمنا زادة ننظفوها، راهو النقبة هذه نتاع الهواء اللي تنفس منها الكربيراتير كيما الخشم نتاع العبد، فهمنا ولا لا؟ hop من هنا كملنا تو. هذه معناتها الحصة الأولى نتاع الكربيراتير، عندنا برشا حصص. عندنا تو starter هذا اللي هو manuel، بعد نحكيو على starter électrique كيفاش يفونكسيوني وكيفاش نعرفوه يخدم ولا لا، وكيفاش نخدموه يخدم الداخل ما يتكونساش وعنده به. هذا starter اسمه manuel، يقول القايل starter manuel هذايا يلزمنا ننظفو له بلاصتو، نظفنا له بلاصتو ونركبوه، ركبوه في بلاصتو. voilà باش نتهناو عليه اللي هو ماهوش نتهناو عليه. نتهناو عليه اللي هو يمشي ويجي، نشدو كابل هاو كيمشي ويجي. شفت كيش يمشي ويجي fonctionner، نسهلوه بالكدا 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 باش نتهناو عليه يركز. وقت اللي يركز ما تاكلش essence، خاطر كان هذاك تكوانسا ويقعدوا marche تولي تاكل لنا برشا essence. وبعد نبداو نرجعو في الجاكلرات نتاعنا. هذا واحد ننفخ عليهم مليح بفامنا ولا بتل جديد نتاع câble frein هكاك، نوليو نظفنا الكربيراتير نتاعنا. الوقت برشا شدتنا الكربيراتير، مالكش نعملو على زوج حصص. الكربيراتيرات انواع، فما كربيراتيرات في السكوترات فما يجي 5 انواع. الكربيراتيرات البيجو، فما نوع نتاع البيجو، فما نوع نتاع ال moto bécane، هذوك زاد عندهم حصص وحدهم. والكربيراتير نتاع الكربيراتير كربيراتير نتاع scooter de mer عالم اخر زاده. كربيراتير نتاع moteur hors-bord زاده باش نحكيو عليها نهار اخر. حاصيلو شدوا رواحكم معانا برك توا تراو وتتعلموا بقدرة الاله توليو بالكدا. لازم تحطوا في مخاخكم بالكدا، ما تحقرش روحك تخدم. تو نوريكم كي يجيك واحد يقول لك واش بيا تاكل l'essence شنو اللي تعمل، كي يجيك واحد يقول لك ما تخدمش باردة شنو اللي تعمل، يجيك واحد يقول لك تخدم سخونة ما تخدمش باردة شنو اللي تعمل، يجيك واحد يقول لك تقطر، يجيك واحد يقول لك تمشي وتغط، تمشي وتسكت، يجيك واحد يقول لك رتب. معناها برشا بانات فيها، عالم كبير فيها الكربيراتير. الحصة هذه راهي حتى شيء حتى شيء حتى شيء، هذه شوية تبيين. الحصة الاولى سهلة، معناتها باش نوريوكم كيفاش. هذيك الكربيراتير تو كبسناها نظفناها، بعد نركبوها في بلاصتها. والسلام.